منتخب مصر، احساسك ايه؟ وصف لي شعورك في اليوم ده. احساسي هو احساس الشعب المصري. انا منهم، اللي انا بحبهم، اللي هم اللي جم هنا واللي في مصر وسهرانين. الاستاد انا كاننا في مصر، الجماهير كاننا في مصر، وقلت اللعيبه احنا بنلعب في مصر. الاستاد مليان، استاد القاهره. انا بشكر كل جماهير المصريه، وبشكر كل الشعب المصري اللي قاعد بيتفرج، الغلابه اللي موجودين والطيبين والستات والولاد والرجاله واولادي ومراتي وكل الناس. يعني الحمد لله ان هم فرحوا، الحمد لله. مين صاحب الفضل الاول في النجاح ده يا كابتن حسام؟ ربنا، ثم خدنا بالاسباب، ثم الشعب المصري اللي بيثق فينا، واللي هو عنده ايمان بفرقتنا وعنده ايمان بالجهاز الوطني. بشكر اللعيبه وبشكر الجهاز الوطني، الكباتن كلهم، الكابتن ابراهيم وكابتن طارق سليمان، كابتن عبد الواحد وسعفان ومراد محمد مراد، كل الناس وكل الجهاز الطبي، كل وليد بدري اللي هو وكابتن ابراهيم عاملين حاله. يعني كابتن ابراهيم عامل حاله من النظام، من الاحترام، من اللاعبين والجهاز وكل حاجه. الف مبروك يا كابتن حسام. أنا من هنا بقول له حسام حسن مليون مبروك، مليون مبروك على أول مكسب لمصر في كأس العالم تحت قيادتك. تستاهل، طول عمرك مكافح، طول عمرك مجتهد. من أيام ما كنت في النادي الأهلي ما بتحبش تخسر، ما بتحبش الهزيمة، علشان كده ربنا بيكافئك. أنت النهاردة مدير فني لمنتخب مصر، وبيحصل على إيدك الإنجازات دي كلها مع اللعيبة دي. فأنت النهاردة في حتة تانية. سيبك بقى من المشككين والمنتقدين والحاقدين اللي هم أصلا ما دربوش في الدوري الممتاز، أمثال رضا عبد العال والناس دي. علشان كده هم عايزينك تقع في أي لحظة، وكانوا مستنيينك تقع. لكن الحمد لله ربنا كرمك، ربنا وفقك بدعوات المصريين، بإمكانياتك، بإمكانيات اللعيبة. الحمد لله تعادل أو مكسب الماتش الجاي بإذن الله مع إيران، هنكون في دور ال 32، وده يعد إنجاز للكرة المصرية في كأس العالم. ما كسبناش الماتش قبل كده، علشان كده ده إنجاز تاريخي لمصر مع الكابتن حسام حسن. منتخب مصر، احساسك ايه؟ وصف لي شعورك في اليوم ده. احساسي هو احساس الشعب المصري. انا منهم، اللي انا بحبهم، اللي هم اللي جم هنا واللي في مصر وسهرانين. الاستاد انا كاننا في مصر، الجماهير كاننا في مصر، وقلت اللعيبه احنا بنلعب في مصر. الاستاد مليان، استاد القاهره. انا بشكر كل جماهير المصريه، وبشكر كل الشعب المصري اللي قاعد بيتفرج، الغلابه اللي موجودين والطيبين والستات والولاد والرجاله واولادي ومراتي وكل الناس. يعني الحمد لله ان هم فرحوا، الحمد لله. مين صاحب الفضل الاول في النجاح ده يا كابتن حسام؟ ربنا، ثم خدنا بالاسباب، ثم الشعب المصري اللي بيثق فينا، واللي هو عنده ايمان بفرقتنا وعنده ايمان بالجهاز الوطني. بشكر اللعيبه وبشكر الجهاز الوطني، الكباتن كلهم، الكابتن ابراهيم وكابتن طارق سليمان، كابتن عبد الواحد وسعفان ومراد محمد مراد، كل الناس وكل الجهاز الطبي، كل وليد بدري اللي هو وكابتن ابراهيم عاملين حاله. يعني كابتن ابراهيم عامل حاله من النظام، من الاحترام، من اللاعبين والجهاز وكل حاجه. الف مبروك يا كابتن حسام.